السلام عليكم الاخوات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمناكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. مرحبا بكم عندي في قناة فاطمة اطلس، قناة تعليم الرنده. هنا فيديو جديد، طريقه ديال هذا الموديل هذا اللي فيه هاد الكوزات مربعات، راه طلبتوه مني تحت الطلب ديالكم. هنا كما شفتوا معايا البديه ديالو. المهم تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تفهموا الطريقة ديال الموديل كله ان شاء الله، كله بطريقة سهلة والشرح سهل مهل، غير تبعوا الفيديو باش تفهموا الطريقة ديال هذا الموديل اللي فيه هاد الكوزات هادو اللي كتشوفوا فيه 22 غرزه، وحتى في هذا ديالو زعما راه ما فيهش بزاف ديال العرض. بالنسبة اللي كيبغيو غير هكايا شي حاجة ما تكونش عريضة بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. المهم الموديل هو هذا، غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، غادي من الاول حتى الاخر وغادي تفهموا الطريقة. بقاو معايا باش نبدا معكم. هنا غادي نبدا معكم بسم الله على بركة الله. هانتوما هنا كما تتشوفوا معايا كنجي لهنا باش كنثبت الخيط على هنايا. هانتوما هنا كما تتشوفوا معايا عندي هنا جوج غراز ديال الحصيرة simple مع الهبطه ديال الجلابه. هنا غادي نجي غادي نضرب هنا وغنعاود نضرب هنا الثانية وغنجي الثوب. هانتوما من الثوب غادي نجي بحال هكايا، غنزيد غرزه ما بين الثوب والخدمة. هانتوما هنا غادي نرجع لهنا وغادي نخدم عاوتاني هاد الجوج. هانتوما وغنجي لهنا الثوب عاوتاني. هانتوما غنضرب هنا في الثوب وغنرجع بنفس الطريقة، كنزيد غرزه ما بين الثوب والخدمة هكايا. هنا كما تشوفوا معايا كما شفتوني هنا زدت هنا غرزه، كنزيد عاوتاني كنرجع لهنا بحال هكايا. هانتوما وكنجي عاوتاني لهنا. هانتوما كنجي عاود لهنا بنفس الطريقة كما القاعدة، كنضرب في الثوب وكنزيد غرزه دائما بحال هكايا. كنحاول نقرب لكم باش يبان لكم مزيان. هانتوما راه بقيت راده البال مع الكاميرا وانا ندير جوج د اللويات. هانتوما هنا كنجي كنضرب عاوتاني هنا. هانتوما هنا كندير هنا جوج ضربات، وهنا بقاو عندي واحد جوج ضربات، وعندي هذه في الوسط كنقزها وكنشد هنا. هانتوما كنجي عاود كنضرب هنا. هانتوما كنجي بنفس الطريقة عاوتاني كنشد هنا في الثوب بحال هكايا، وكنرجع كنضرب هنا ما بين الثوب والخدمة، كنزيد عين. هانتوما كنجي كنخدم بحال هكايا، وكنجي عاود هنا كنضرب هنا جوج غراز باش كنعمر خلاص دائما الكوزه. هنا كما تتشوفوا معايا كنجي لهنايا بحال هكايا، كنشد عاوتاني كنخدم نيشان لهنا عاود بنفس الطريقة كما شفتوا معايا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. هانتوما هنا كما تتشوفوا معايا كنجي عاود كنضرب هنا ما بين الثوب والخدمة، كنزيد غرزه، كنبقى نزيد حتى كنوصل للعدد اللي بغيت ديال الغرز. كنجي كنضرب في الثانية. هنا فاش كنضرب في الثانية كتبقى ليا هذه، كنجي كنشد هنا في الوسط، كنقزها وكنشد هنا في الوسط باش كنبقى نحل في الكوزه. هنا كما تتشوفوا معايا كنجي عاود كنخلي هذه وكنشد هنا. هانتوما هنا غادي نبقى كيما باش ما يطولش الفيديو بزاف، غادي نبقى هنا غادي نشرح لكم. غادي نبقى نزيد هنا فين ما ضربت هنا في الثوب بحال هكايا، فين ما ضربت في الثوب غنبقى نزيد هنا غرزه بحال هكايا، ونبقى نجي لهنايا كما شفتوا معايا الكوزه غادي نبقى نحل فيها كما القاعدة كما خلاص راه زعما خدمت معكم بزاف. المهم هنا غير هاد الموديل هذا اللي فيه هاد الكوزات هادو هكايا مربعات، زعما غادي نبقى دابا نزيد حتى نكمل العدد. هانتوما عندي دابا واحد جوج، كنبقى نحسب وكنبقى نزيد هنا الغراز ما بين الثوب والخدمة. هانتوما. هانتوما هنا كنجي عاود لهنا كما القاعدة، كنضرب هنا وكنزيد كما قلت لكم. هنا كنرجع ما بين الثوب والخدمة كنزيد غرزه، كنجي لهنا كنخدم الثانية بحال هكايا، وكنجي دائما كنقز هادي قبل وكنشد هنا في الوسط ديال هادي. هانتوما وكنجي لهنايا بحال هكايا تنشد هنا هاد الوسط، كنجي لهنا عاود كنشد هاد الوسط هذا كما تتشوفوا معايا بحال هكايا، وكنجي لهنا كنقز هادي ونشد في هادي. وكما قلت لكم غادي نبقى نزيد هنايا في الغراز ما بين الثوب والخدمة، وغادي نبقى نحل، وبقى نحسب بحال دابا 1 2 3، غادي نزيد حتى نكمل المهم العدد ونرجع معكم باش ما يطولش الفيديو بزاف. كما قلت لكم بقاو معايا، غادي نعمر دابا ونعاود نزيد عاوتاني نحل هنا كما القاعدة حتى نكمل العدد في الكوزه باش نبدا عاوتاني الاخرى. بقاو معايا هنا كما شفتوا معايا. ها انا رجعت لكم هنا، بقيت كنخدم. ها نتوما بقيت كما قلت لكم كنزيد هنا في الغراز، وهنا كنزيد كنحل في الكوزه عندي هنا، كنحسب من هنا 1 2 3 4. نتوما اللي عجبكم غادي ديروا حتى 1 2 3 وتزيدوا 5 عاد تحلوا الاخرى. انا بغيت نصغرهم، المهم على حسب كل وحده زعما شنو بغات دير في هذا زعما في القدر ديال الكبر. المهم انا درت 1 2 3 4 اللي خدمت. وهنا كما تشوفوا معايا كنحسب عاوتاني من هنا 1، دائما هذه كنحسبها في الحساب 1 2 3 4، كتحسب مع هاد الجهة ومع هاد الجهة. هنا دابا فاش كملت 4 كما شفتوا معايا عمرت ورجعت لهنايا. هنا دابا كما شفتوا معايا دابا غادي نبدا نسد في هذه، وغادي نبدا نحل هنا في الجنب عاوتاني في الكوزه الاخرى. ها نتوما ردوا معايا البال. دابا جيت من هنا خدمت هاد الغرزه اللي قلت لكم دائما كنبقاو نزيدو هنا الثانية الثالثة، هذه اللي كتكون قبل دائما اللي كنحلو فيها الكوزه. هنا كنحل، ها نتوما كنجي كنشد هنا في الوسط ديال هذيك بحال هكايا. هنا فاش كنشد في الوسط كنجي لهنا باش كتسد ليا هذه، كنجي كنقز هذه عاوتاني هنا وكنشد في الثانية هنا باش غادي تسد ليا الاخرى. ها نتوما شفتوا معايا. هنا كنجي عاوتاني لهنا، كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. ها نتوما كنجي لهنا زعما راه كنحاول وكندير اللي في جهدي. ها نتوما خدمت 1 2 3. هنا عاوتاني هذه قبل غادي نقزها ونشد هنا في الوسط. ها نتوما هنا باش نشرح لكم دابا راه الموديل تيتسد عندي هكايا. انا بالكوزه هذه تتسد والاخرى كتحل، وغادي تجي كوزه محلولة عاوتاني هنا فوق منها. وهنا كنجي عاود كما درت هنايا، كنجي كنقز هذه عاود وكنشد هنا في الثانية. ها نتوما هنا كنجي لهنا، ها نتوما كنجي كنضرب عاوتاني هنا. ها نتوما في الثوب وكنرجع كنضرب ما بين الثوب والخدمة. علاش مازال ما كملتش العدد اللي عندي ديال الغرز. كنجي لهنا بحال هكايا كنرجع وكنبقى نعمر. ها نتوما باش غادي تشوفوا الكوزه اخرى راه كتحل عندي. ها نتوما هنا كما تتشوفوا معايا كنجي بحال هكايا كنجي لهنا. ها نتوما كنعمر عاوتاني هادي. ها نتوما شفتوا دابا معايا راه الكوزه اخرى كتحل عندي هنا. كنجي عاود كنخدم هنا بحال هكايا وكنجي نخدم هادي. هادي دابا تتسد، هاد الوسطانيه هادي كتسد. المهم غير تبعوا معايا راه غادي تفهموا الطريقة كلها. كنجي كنعمر عاوتاني هادي. ها نتوما وكنعمر عاوتاني هادي. ها نتوما شفتوا معايا هذه هي الطريقة باش كنستمروا. كنجي كنخدم عاوتاني هنا بحال هكايا وكنجي لهنا عاود. ما كنبغيش نطول بزاف الفيديو كما قلت لكم، انا كنتعذب معاه كيبغيش يوصل ليا بكري، connexion كتكون ضعيفة. ها نتوما كنجي كنضرب عاوتاني كنبقى نزيد دائما، تنبقى نزيد هنا الغراز وكنرجع بحال هكايا. ها نتوما زدت هذه والثانية كنجي نخدمها، وكما القاعدة كنجي عاود هذه قبل كنقزها وكنشد هنا في الوسط ديال هذه باش كنبقى نحل في هاد الكوزه هذه اللي حليت في الجنب. وهنا كما شفتوا معايا كنجي كنشد عاوتاني هنا في هاد الوسط وكنشد عاوتاني، وها هي الكوزه اخرى كتحل عندي هنا في الجنب. ها نتوما شفتوا معايا كنجي لهنا هذه كما شفتوا راه هذه كنحل فيها وكنسد في هذه، كنجي كنقز عاوتاني هذه قبل وكنشد في الثانية. ها نتوما كنشد هنا في هاد الوسط هنا كما شفتوا معايا دابا هذه راه تتسد عندي. كنجي عاود لهذه، ها نتوما قبل من هذه كنجي كنقزها وتنشد هنا في الوسط ديال هذه. ها نتوما كنجي عاود لهنا كما القاعدة كنخدم هنا هاد الوسط باش كتحل عندي الكوزه كما قلت لكم كما شفتوا عندي هنا. وكنجي كنقز عاود هذه قبل وكنشد في هذه الثانية. هنا كما قلت لكم باش ها هي الكوزه كتحل عندي. ها نتوما وهنا كنشد عاوتاني هنا كما قلت لكم راه مازال كنزيد في الغراز ديال الجناب، مازال ما وصلتش العدد اللي عندي. ها نتوما هنا كما تتشوفوا معايا كنجي بحال هكايا كنزيد غرزه ما بين الثوب والخدمة، وكنجي كنعمر عاوتاني. ها نتوما كنبقى نعمر عاوتاني هنايا، كل وحده كنعمرها بنفس الطريقة جوج ضربات بحال هكايا. ها نتوما كنجي هكايا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم، كنحاول نقرب لكم مزيان باش تفهموا. ها نتوما شفتوا معايا دابا راه هنا باش نفهم لكم مزيان الشرح. ها نتوما دابا هاد الكوزه هادي راه تسدات عندي، ها نتوما بقى فيها غير وحده نزيدها من الفوق، وهادي ها هما كيتحلوا هنا في الجناب، ها هما كيتحلوا هنا في الجناب. حقاش هاد الموديل راه طلبتوه مني و شحال هادي مازال يلاه كتاب باش غادي نحطو معاكم. ها نتوما هادي جلابه كنجي كنعمر بحال هكايا. ها نتوما كما تتشوفوا دابا ها الكوزه كتحل عندي هنا، وها الكوزه كتحل عندي هنا، وها هي هادي تسدات. دابا بقاو معايا غادي نمشي حتى للثوب ونرجع باش ما يطولش كما قلت لكم الفيديو بزاف. وكما قلت لكم دائما كنجي كنشد هنا في الثوب وكنزيد غرزه. بقاو معايا. ها نتوما هنا فاش زدت هنا غرزه، ها نتوما مازال كنحل في هادي. ها نتوما كما شفتوا معايا كنجي عاود كنقز هادي قبل وكنشد هنا في الوسط. ها نتوما وكنجي لهنا باش غادي. ها نتوما شفتوا معايا. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم، دائما تنقولها لكم. ها نتوما كما شفتوا معايا دابا راه الكوزات تيتحلوا عندي هنا، تحلوا. كنجي لهنا باش غادي نسد هاد الوسطانيه، بقات فيها غير واحد التقيبه في ديال الوسط. ها نتوما شفتوا كنجي من الوسط ديال هادي كنشد في الوسط ديال هاد التقيبه هادي. ها نتوما كما شفتوا معايا دابا غادي نرجع نعمرها وغادي تسد. ها نتوما وكنجي لهنا خلاص مازال كنحل هنا في هادو. ها نتوما كما شفتوا معايا كنجي عاود لهنا كما القاعدة كنشد هنا وكنجي مازال كنحل هنا. ها نتوما هادي على حساب، المهم قلت لكم تيبقى على حساب نتوما. ها نتوما شفتوا معايا. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا دابا غادي نرجع نبقى نعمرهم، غادي نعمرهم كما شفتوا معايا ونرجع معكم. بقاو معايا هنا كما شفتوا معايا. انا رجعت لكم بقى. ها نتوما كما شفتوا هنا راه عمرت هادي، دابا تسدات عندي هادي وهادي، هادو حتى هما غادي تسدوا عندي. ولات عندي دابا هنا 1 2 3 4 بهادي اللي كتشوفوا معايا. وهنا كنحسب كما قلت لكم كما القاعدة 1 2 3 4. هنا كنزيد غرزه، ما بقى لياش بزاف، ما غاديش يكون عندي بزاف ديال الغرز، هي شي كدا 20. ها نتوما هنا غادي نجي بحال هكايا، غادي نجي باش عاوتاني نخلق الاخرى، نخلق عاوتاني كوزه اخرى. كنجي كنقز هنا وكنشد هنا في الوسط. ها نتوما هنا دابا باش كنديرها نتوما دابا هادي زايدة، وهنا كنجي باش كنسد هادي عاوتاني باش كيتسدوا ليا هاد الجوج هادو اللي شفتو معايا في الجناب. كنجي كنقز هادي عاود وكنشد في هادي الثانية. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي عاود لهنا باش نشرح لكم عاوتاني على الوسط. ها نتوما باش كيتسد عندي دابا هادو. دابا ها نتوما دابا بديت نسدها من لهنا، وهنا غادي نجي عاوتاني لهنا باش غادي نسدها من هاد الجهة كما شفتوا معايا. ها هما هي محلولة من لهنا وهي كتسد في هادي. دابا كنجي كنقز هادي اللي قبل وكنشد هنا في الوسط. ها نتوما هنا باش نشرح لكم. ها نتوما دابا راه راجعه دابا كنسد في هادو عاوتاني، كنجي عاوتاني لهنا. ها نتوما كنجي لهنا كنقز عاوتاني هادي وكنشد هنا. ها نتوما دابا كما شفتوا معايا كوزه اخرى غادي تبدا تحل عندي هنا، وهادو كما قلت لكم كما هادي راه تتسد عندي حتى هي. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. ها نتوما دابا هنا كنجي عاود لهنا كنشد هنا كنقز هادي وكنشد هنا. ها نتوما كما قلت لكم دابا راه كنسد في هادي. ها نتوما كنسد فيها وكنجي لهنا كنحل عاوتاني في الاخرى. كنجي لهنا كنقز هاد العين اللي قبل وكنشد في الثانية وكنجي عاود لهنا. ها نتوما هنا كما تتشوفوا معايا غادي نجي عاود لهنا، مازال كنزيد مبقى لياش بزاف، غير دابا كنرجع كنزيد غرزه ما بين الثوب والخدمة. وهنا غادي نرجع وانا كنعمرهم كاملين. حتى نكون راجعه ونرجع معكم، بقاو معايا. ها نتوما انا رجعت لكم دابا عاود كما قلت لكم، كما القاعدة عمرت حتى لهنا ودابا رجعت. دابا ها نتوما كنجي كنقز عاوتاني هادي وكنشد هنا. دابا كما شفتوا معايا كما القاعدة، دابا راه كنحل الكوزه عاوتاني هنا، وهادي ها نتوما راه كنحل دابا هنا، وها نتوما وكنجي لهنا عاود هنا كنسد كما قلت لكم كما القاعدة، كنسد في هادي. ها نتوما هنا كنشد هنا في الوسط وكنجي عاوتاني لهنا، فاش شديت في الوسط كتبقى ليا هادي خاوية قبل منها، كنجي كنشد ليها هنا في الوسط. ها نتوما كما دابا تتشوفوا معايا، ها نتوما دابا هاد الكوزه راه تتسد عندي، ها نتوما ها هي دابا تتسد عندي، وكنجي لهنا كنخدم هاد الوسط هكايا، كتحل عندي كوزه اخرى عاوتاني في الوسط. ها نتوما وكنجي لهنا عاود كنقز، ها نتوما كما القاعدة كنقز هنا، ها نتوما هنا باش كنسد كما قلت لكم كما القاعدة في هذه. بقات ليا عاوتاني هذه خاوية قبل منها، صافي كنشد هنا. ها نتوما باش غادي قربت نسدهم بحال هكايا، وكنجي لهنا كنخدم كما شفتوا معايا هنا الجنب هذه عاوتاني ها نتوما كنجي عاود لهنا، ها نتوما كنقز هذه وكنشد هنا. ها نتوما هنا دابا ما غاديش نبقى نزيد الغرز. ها نتوما دابا حليت هذه عاوتاني، وهذه كما شفتوا معايا في الوسط راه كتحل عندي، وهذه تتسد وهذه تتسد، وهذه كما شفتوا معايا حتى هي كتحل. ها نتوما كنجي بحال هكايا، دابا ما غاديش نبقى على حساب نزيد. ها نتوما الغرز دابا غنزيد غير وحده صافي. ها نتوما حقاش دابا ها نتوما كما تتشوفوا معايا دابا 1 2 3 غادي نكمل الرابعة وتبقى ليا غير وحده هنا. داكشي علاش دابا غادي نبدا نعمر عاوتاني، نعمرهم حتى لهنا ونرجع معكم، بقاو معايا. هنا كما شفتوا معايا ها نتوما دابا عمرتهم، ودابا غنرجع ما غاديش نبقى نزيد الغرز. ها نتوما دابا غادي نجي لهنا بحال هكايا وغنخدم هادي. ها نتوما دابا فاش غادي نخدم هادي غادي نجي بقات ليا دابا 1 2 3 4. ها نتوما كنقز هادي قبل وكنشد هنا هي الرابعة باش نمشي نقطع ونرجع معكم. ها نتوما كنجي عاود لهنا كنبقى نخدم هنا simple كما قلت لكم باش كتحل عندي كوزه كتكمل. وهنا كما تتشوفوا معايا كنجي لهنا لهاد الوسط ديال هادي بحال هكا، كنجي كنقز هادي كنشد في الوسط ديال هادي باش كتكمل. ها نتوما باش كتسد عندي هاد الكوزه هادي. ها نتوما شفتوا دابا معايا ها هي تسدات عندي هادي عاوتاني، وهادي كما شفتوا معايا راه كتحل عندي هنا. وهذه هي الطريقة باش كنخدموا هاد الموديل حتى كنكملوه. ها نتوما هنا كما تتشوفوا معايا كنخدم دابا ال simple هنا، هادي اللي كتشوفوا معايا دابا راه تحلات عندي عاوتاني هنا في الوسط، وهادو تسدوا عندي. ها نتوما باغا نعمر هادي وهادي ها هي تسدات. كنجي لهنا عاوتاني كنشد من هنا الوسط ديال هادي وكنشد الخيط بغيت تخبل ليا. ها نتوما كنشد عاوتاني لهنا الوسط ديال هنا. ها نتوما ها هي دابا هادي عاوتاني ها هي تسدات، شفتوها معايا ها هي تسدات وها هي هادي تحلات. ها نتوما 1 2 3 4. دابا السطر الاخر غادي نبدا نسد في هادي. ها نتوما كنجي لهنا عاود، بغيت ندير لكم زعما كلشي فيديو واحد باش ما نبقاش دايرة لكم جوج ديال الاجزاء ولا باش تفهموا كلشي في خطره. ها نتوما وهنا كما تتشوفوا معايا دابا هادي، ها نتوما دابا ما بقيتش كنزيد كما قلت لكم حتى هنايا، بقات ليا دابا واحد الغرزه هنا غادي غتمشي دائما خاوية مع الثوب، زعما ما بين الثوب والخدمة. كنجي لهنا عاود كنقز هادي وكنشد هنا صافي. دابا هذا هو الحد ديال الغرز اللي كنزيد فاش غادي نقطع ونرجع معكم باش نقول لكم خلاص شحال ديال الغرز عندي. وهذا دابا بقى ليا غير نقطع. ها نتوما شفتوا معايا دابا غادي نرجع نعمرهم كما شفتوا معايا. هادي تسدات وها هي هادي تسدات، وهادي غادي نبدا فيها حتى هي باش نبقى ندير. نقدر ندير لكم كاع جوج ديال الاجزاء باش تفهموا الطريقة مزيان. بقاو معايا على ما نقطع ونرجع معكم، ولا نحط لكم الجزء الثاني. المهم على حساب دابا، المهم الفيديو راه وصل ليا 20 دقيقة، ما بغيتش نبقى نطولهم بزاف. المهم بقاو معايا على ما نصايب لكم اما الجزء الثاني اما يلا الله يعاونكم. هنا كما شفتوا معايا انا رجعت لكم بلا ما نطول عليكم الاجزاء. المهم ندير معكم غير جزء واحد فهذا صافي راه باين. المهم راه وضحت لكم زعما كلشي في الاول. ها نتوما كما شفتوا معايا عندي هنا 22 غرزه كاملو هنايا، وكما شفتوا معايا كتبقى عندي دائما وحده من هنا هذه معمرها كيوصلها الثقيب. كتبقى طالعه simple بحال هكا. وهذه حتى هي كما تتشوفوا معايا حتى هي بحال هكاك، كتبقى عندي دائما simple ما عمرها. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا. دابا غادي نرجع، ها نتوما دابا هنا خدمت هذه. دابا هذه دائما غادي تبقى عندي طالعه simple بحال هكا كما قلت لكم على هذه. ودابا كما شفتوا ها نتوما دابا سديت هذه وسديت هذه، ها نتوما، وهذه كتحل، هذه تحلات. دابا غادي نبدا نسدهم، وهذه ديال الوسط عاوتاني حتى هي محلولة، وهذه وهادو كما شفتوا معايا مسدودين. دابا غادي نجي ها نتوما دابا ضربت الضربة الاولى كما قلت لكم، غادي تبقى عندي هذه طالعه مع هذا ال simple، ما عمرني غادي نوصل ليها هاد الثقيب هذا حتى نكمل الطوق. هنا كنضرب في الوسط ديال هنا، وهنا كما شفتوا معايا دابا هذه غادي نبدا نسد فيها. كنجي لهنا كنقز هذه قبل وكنشد هنا، ها نتوما كنحاول زعما باش نشرح لكم مزيان اللون شوية هذا، ولكن كنحاول نقرب لكم. ها نتوما هنا كما شفتوا معايا خدمت 1 2 3، هادو خلاص الوسط. كنجي لهنا عاوتاني هذه قبل كنقزها وتنشد هنا في الوسط، ها نتوما باش غادي تبدا عندي هذه عاوتاني تتسد. وهنا كما شفتوا معايا كنجي لهنا عاوتاني دابا منيشان من لهنا كنجي باش نسد هذه، ها نتوما 1 2 3 4 كما قلت لكم هنا 1 2 3 4. دابا كنسد هنا دائما فين ما كملت 4 غادي نبقى نبدا نسد. هنا كنجي لهنا عاوتاني كنقز هذه وكنشد هذه، ها نتوما، وغادي تبدا عاوتاني كوزه اخرى غادي تبقى تحل عندي هنا، وهادو تيتسدوا. كنجي لهنا عاود كما القاعدة، هذه هي الطريقة باش كنستمروا حتى كنكملوا. كنجي لهنا هذه قبل كنقزها وتنشد في الوسط ديال هذه، ها نتوما كما شفتوا دابا، ها نتوما هذه تتسد ليا وهذه تتسد، وهذه عاوتاني غادي نجي لهنا وغنقز هذه وغنشد هنا باش كنبدا كما قلت لكم. ها نتوما عندي هنا 1، ها نتوما 1 2 3 4 صافي. دابا هذه راه تتسد حتى هي كما هاد الاولين اللي وريتكم. ها نتوما كنجي كنخدم بحال هكايا، كنجي كنقز هذه قبل بحال هكا وكنشد هنا في الوسط. ها نتوما كما تتشوفوا معايا دابا غادي يبداو يتسدوا عندي، وغادي نجي نخدم هذه خلاص هادو باش كيبقى عندي كما قلت لكم دائما واحد ال simple هنا في الجنب ديال واحد الغرزه. هنا كنرجع بحال هكايا، دابا غادي نرجع نبدا نعمر حتى نعمرهم حتى لهنايا ونرجع معكم باش ما يطولش. هنا كما شفتوا معايا انا رجعت لكم هنا بعد ما جيت عمرتهم حتى لهنا، وجيت دابا رجعت هكا بالسطر عاوتاني باش كنبدا ندير كما قلت لكم. ها نتوما دابا كنسد هادي، ها نتوما كنجي كنقز هادي وكنشد هنا في الوسط بحال هكايا، كنجي عاود لهنا كنشد قز هادي ونشد هنا في الوسط كما قلت لكم. دائما كنبقاو نحسبوا هكايا بحال دابا 1 2 3، هادي غادي نجي نكملو هنا كما شفتوا معايا. كنجي لهنا عاود، ها نتوما دابا هاد هنا عاوتاني كتحل عندي كوزه اخرى فهنايا، ها نتوما دائما وحده كتحل وحده تتسد. هنا كنقز عاوتاني كنقز هادي ونشد هنا، ها نتوما، وكنجي عاود لهنا كنقز هادي ونشد هنا. ها نتوما كما تتشوفوا معايا دابا، ها نتوما دابا ها هي هادي كتسد حتى هي، وكنجي كنضرب هنا في هاد الوسط هنا. ها نتوما ها هي الكوزه اخرى كتحل عندي هنا بنفس الطريقة اللي بديت معاكم بها. هنا غير بغيت نوضح لكم مزيان. كنجي عاود كنقز هادي ونشد هنا كما قلت لكم، هادو خلاص تيتسدوا عندي صافي. وهذه هي الطريقة باش كنستمر حتى كنكمل الطوق. ها نتوما كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم ويكون الفيديو على الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بالاشتراكات ديالكم اللي يلاه غادي تشوف القناة. ما تنساش تشترك في القناة باش تبقاو توصلوا بالجديد، وما تنساوش تفعلوا الجرس وشي commentaire زوين. وها نتوما هنا دابا شرحت لكم مزيان الطريقة ديال هنا. دابا ها نتوما دابا هادي غادي تسد عندي، فاش غادي نعمر غادي نجي عاوتاني غتبقى ليا غير هاد الفوقانيه اللي كتجي بحال هادي. ها راه خدمتهم معاكم كيبداو يتحلوا عندي عاوتاني هنا، وكنبقى نحسب 1 2 3 باش كنكمل هاد الربعه اللي كنسد بها هادي. كنبدا عاوتاني نسد في هادي ونبدا نسد في هادي ونبدا عاوتاني نحل هنا عاوتاني كما القاعدة. وهذه هي الطريقة باش غادي نستمر كما شفتوا معايا. خلاص راه الطوق راه قطعتو كلشي، هذه هي الطريقة. وكما قلت لكم راه 22 غرزه كاينه هنا. هذه هي الطريقة باش كنستمر حتى نكمل الطوق ديالي. وغادي نرجع معكم ندير معكم الجزء الثاني ديال العنق، فتحه العنق، الطريقة باش غادي نقسموه هنا في الوسط حتى هي غادي نشاركها معكم. كما قلت لكم كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ودائما شجعوني بشي commentaire زوين، والله يعاونكم. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.